السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة من قناة حمادة دي جي. النهاردة هركب في البيجو الكابورليه سماعتين كينوود 320 في البابين الأماميين مع تويتر سيمفوني 700 واط. التويتر ده قصة، غير ال 500 وال 600 السيمفوني. ال 700 ده قوي جدا يا جماعة، كأنه كينوود أو بايونير. تويتر شديد بصراحة وقوي، يعني أنا من الناس اللي ما استحملش الصوت بتاعه من جوه العربية. وممكن بعد كده نركب شاشة 10 بوصة هنا في المكان ده. لو ما عجبناش الصوت هنركب الشاشة، عجبنا نستنى شوية لأن صاحب العربية عايز يظبط الأداء. كده احنا فكينا أول باب. تمام، بص السماعة اللي موجودة في الباب سماعة عادية، المفروض انها كده شكلها بتاعت صب كمبيوتر اساسا. تمام، نبص على الباب التاني. دي سماعة تانية برضو مش بتاعت عربية اساسا. هنفرغ السماعة، نفرغ قلبها ونحط الفبراية ونركب عليها سماعة جديدة عشان السماعة ما تخبطش في الازاز من ورا. الازاز ينزل ويخبط في السماعة، لازم الفبراية عشان دي زي علاية كده. تمام، نجيب السماعتين كده ونشوف. ادي السماعتين، دي انضف سماعتين في المدور 320 واط. نفتح كده القلب مع بعض ونشوف الدنيا. السماعة دي انضف سماعة في المدور. بصوا بقى يا جماعة، دي 320 هي صيني، بس مش كل الصيني وحش ولا كل الاصلي حلو. انا بسمع السماعة اجربها مرة واتنين، عجبتني تمام يبقى دي كويسة، ما عجبتنيش خلاص مش بركبها. دي سماعة نضيفة وبتعيش وعملية وقوية وغالية برضك مش رخيصة. هركبها مكان السماعة دي. الصوت طبعا هيختلف طبعا 180 درجة. ودي السماعة التانية اهي فرغناها. بصوا فرغناها ازاي، فرغناها وركبنا الفبراية وهركب السماعة الجديدة عليها. لازم نعمل كده، يبقى احنا بنفرغ السماعة من القلب بتاع الفبراية ونركب على الفبراية السماعة الجديدة. تمام كده السماعة ركبت اهي، شايفين المنظر. سماعة راكبة محترمة وبتاعتها كأني بتاعتها بالظبط. تمام، كل ده راكب على الكاسيت الأصلي بتاع العربية. وبعد ما ركبنا سماعات دخلنا على التوترات، ركبناها اهو. التوتر ده يا جماعة قوي جدا، توتر قوي 700 واط سيمفوني. بصراحة توتر محترم وقوي، أنا ما استحملتش الصوت بصراحة. التويتر اختراع من الاخر كده، صوته عالي وهنضطر نفتح الكابورليه عشان خاطر الصوت يطلع بره، عشان بوظ وداني بصراحه. تمام، هنفتح الكابورليه عشان الصوت يطلع بره، لان جوه العربيه بيلف فبيتعب اللي قاعد بصراحه لانه عالي قوي. تمام، كده احنا هنجرب الصوت. بعد ما ركبنا السماعات والتوترين 700 اهو، تويتر 700 واط سيمفوني. وعملنا تعديل في العربية لأن الصوت كان جاي مكتوم في العربية. السماعتين 320 واط الكينوود دول ظبطوا الأداء. ومعنا صاحب العربية يا أستاذ أحمد مختار. نسأله إيه رأيك في اللي إحنا عملناه دوت.
استاذ احمد. الله يبارك لك، بصراحه حاجه محترمه وتسلم ايدك. بصراحه الصوت كان ضايع خالص، لكن بسم الله ما شاء الله عليك، يعني تسلم ايديك. والتوترات تمام؟ ها، والتوترات والسماعتين الكينج وود حاجه محترمه على الاخر بصراحه، وتسلم ايدك حقيقي. مبروك عليك. الله يبارك فيك. المره الجايه ان شاء الله راكب الشاشه ان شاء الله يا باشا، ان شاء الله. كان معكم حماده الجي في البيجو الكابورليه.